أهلا وسهلا بكم معانا في قناة كودينج بايبل. الفيديو اللي فات شفنا ازاي نعمل ديناميك راوت، شفنا ازاي بنربط البرامس والكوي برامس والفراجمنتس بمتغيرات في الكومبوننت. النهارده عايزين نتكلم عن حاجة اسمها تشايلد راوتس، بس قبل ما ادخل في الموضوع حابب اوضح نقطة. في الفيديو اللي فات قلت ان السبسكرايب بتعمل ميموري ليك ولازم نعمل لها انسبسكرايب، وفي حد علق على الفيديو وقال ان الاكتيفيتد راوت لما استخدمناها وعملنا سبسكرايب على البرام مابس مش محتاجين نعمل فيها انسبسكرايب. هو عنده حق وانا عندي حق. هو عنده حق لان فعلا الانجولار لما بتنقل من كومبوننت للتاني ويعمل ديستروي للكومبوننت فهو بيهندل السبسكريبشن بتاعت الاكتيفيتد راوت، تمام، داخليا، وبيعمل كلين للميموري وكل حاجه. بس مش بيعمل ان سبسكرايب مباشره، وده كويس مفيهوش مشكله، ولكن انا بحب امشي بالمبدا العام بتاع الار اكس جي اس، وهو ان كل سبسكرايب لازم يتعمل له ان سبسكرايب عشان برضه ميموري ليك، او بمعنى صح عشان نحافظ او ما نستهلكش الرامات بتاعه جهاز العميل. وكمان برضه انا ما رضيتش اخش في التفاصيل دي قوي عشان احنا لسه برضه بنتعلم حاجات بسيطه عن الار اكس جي اس، وعشان ما نخبطكش. طيب تعالى بقى نخش على موضوع الفيديو وهو التشايلد راوتس. المره اللي فاتت احنا عملنا راوتس بالطريقه دي، صح؟ تمام. تلاحظ بقى عندي هنا ان انا عمال اكرر كلمه برودكت كتير، ولو عندي موديول كبير وفي راوتس كتير وقتها هكرر كلمه برودكت اكتر من كده بكتير. طيب وكمان انت تلاحظ اني ممكن تعتبر ان البرام راوت دي او الراوت اللي هو فيه البرامس ده ممكن نقدر نعتبره ان هو تشايلد. انا لو هاجي ارسم شجره للراوتس ممكن ارسم برودكت تحتها الكومبوننت او الراوت بتاع الاي دي، تمام. ولو جيت انت تستكشف البروبرتيز بتاعت الراوتس هنا ده هتلاقي ان جواه، يعني لو جيت عملت كده وشفت هتلاقي في عندي children. الchildren دي بتاخد ايه؟ بتاخد عندي array برضو من النوع route، من النوع ايه؟ route زي ما انت شايف. يعني تعتبر ايه؟ routes جواها array of routes، يعني ايه؟ عندي tree. طيب انت كده ممكن تفكر او تخمن وتقول طب ما احنا كده معناه ان احنا لازم ناخد دي كده كات ونحطها هنا، تمام، وطبعا نمسح كلمة product فتبقى child. كلامك مظبوط، كلام مظبوط وعملي جدا ما فيهوش اي مشكله. بس لو جيت هنا تجرب، لو جيت هنا دخلت على البرودكت عادي جدا هتشتغل، بس لو جيت هنا دوست على الفيو، تمام، تعالى هنا ايه، مش بغير الرقم عشان احنا كنا مثبتينه على واحد، يعني ممكن نيجي نعمل هنا كده، ممكن نيجي نعمل هنا بي دوت اي دي. اوكي تعالى نجرب تاني. هتلاقي ان فوق الاي دي بيتغير، تمام، لكن مفيش حاجه بتظهر. طيب فين المشكله هنا؟ بص بقى، عشان تفهم المشكله دي لازم تبقى انت عارف الانجولار بيتعامل ازاي مع الراوتس او بيفكر ازاي. طبعا انت عارف ان احنا علشان نعرض راوت او الانجولار يعرض لك كومبوننت خاص براوت معين لازم ندور على حاجه اسمها راوتر اوتلت زي ما حطيناها في الاب كومبوننت هنا اهو، اللي هي دي، تمام، مفيش مشكله. حلو قوي. طيب ايه بقى اللي حصل هنا في الانجولار عشان ما يعرضلناش البرودكت ديتيلز؟ بص بقى يا سيدي، القاعده العامه بتاعت الانجولار ان هو لازم بيدور على راوتر اوتلت في البيرنت بتاع الراوت. بمعنى ايه؟ هو هنا جه لما جيت فتحت البرودكت الاول، صفحه البرودكتس، بيجي هنا بيدور على باص اسمه برودكت وبيجي يعمل كونكاتينيشن بالطريقه دي. يعني هو بيجي مثلا بيعمل كده مثلا وليكن سلاش، انت حطيت له او الراوتر اللي انت فتحته هو برودكت، فهو بيجي يدور على باص يكون فيه كلمه برودكت فهيلاقيه، فهيعمل كونكاتينيشن. فهنا جاب او لقيك انك انت رابط البرودكت بالبرودكت ليست كومبوننت، تمام، فمنطقي جدا هيعرضه، بس هيعرضه فين؟ في البيرنت بتاع البرودكت. طب مين البيرنت بتاع البرودكت؟ الاب كومبوننت. انا كده لسه ما عملتش حاجه، يعني ده انا كده كده عندي الاب كومبوننت هو البيرنت المباشر بتاعي دلوقتي، لان هو اللي موجود في الاندكس دوت اتش تي ام ال. تمام، حلو جدا. لما جيت تفتح الراوت اللي هو ده، ايه بقى اللي حصل؟ بيجي بقى هيدور، مثلا افترض انك كده تفتح رقم واحد، هيجي يدور، هيجي يعمل كونكاتينيشن يا اما لواحد او بيدور على برام whatever هي ايه، تمام. طيب هيجي بقى يعمل ايه هنا؟ هو هنا هيجي يلاقي برودكت، هيلاقي عندها تشيلدرن، فهيجي يبص على الباسز اللي جواها فهيلاقي عندي برام، ماشي، فاوكي هيلاقي ان البرودكت ديتيلز
مناسبة لأن عندي برام فهيعرضه، بس هيدور على الراوتر اوتلت هيحطها فيه فين؟ هيدور عليها في البرودكت ليست لأن هو البيرنت المباشر. ده معناه انك انت عشان تشوف البرودكت ديتيلز لازم يكون عندك راوتر اوتلت فين؟ هنا. فهتيجي مثلا تعالى نحطها هنا في التيبل، تعالى نكتب هنا راوتر اوتلت، تيجي هتحط هنا ايه؟ راوتر اوتلت، وتعالى نجرب نشوف زي ما انت شايف موجود بالفعل. تمام. طيب ده معناه ان هو مفيش مشكله في او اللي هو ما كانش بيعرض الموضوع مش عشان خاطر في خطأ في الموضوع ده، حتى لو بصيت في الكونسول مش هتلاقي فيه اي ايرورز. فانت لازم تبقى انت فاهم القاعده العامه دي، ان لازم الانجولار عشان يعرض لك كومبوننت بتاع اي راوت لازم بيدور على راوتر اوتلت في البيرنت بتاع الراوت ده. اوكي. طيب طب احنا نعمل ايه لو احنا مش عايزين الاثنين يتعرضوا مع بعض في صفحه واحده زي كده؟ مش عايز كده مثلا. هنعمل حاجه اسمها جروبنج. جروبنج يعني ايه؟ يعني انا مش هربط البرودكت تمام باي كومبوننتس خالص، هسيبها كده. طب وبعدين ما لما اجي افتح هنا صفحه البرودكت مش هيلاقي حاجه. هنا الانجولار هيدور على باص جوه التشيلدرن، اوكي، بحيث لما اعمل له كونكاتينيشن مع البرودكت يبقى برضه هو برودكت. طب ازاي يعني؟ مين هو الحاجه اللي ممكن اعمل لها كونكاتينيشن مع سلاش برودكت تديني برضه برودكت؟ هي سترينج الفاضيه. فهاجي هنا هعمل باص هيبقى عباره عن سترينج فاضيه وبرودكت ديتيلز بالطريقه دي. لما تيجي نجرب زي ما انت شايف اشتغلت عادي جدا. تعال نبص تاني اهو، زي ما انت شايف شغاله. رجعنا للاول. طيب الانجولار هنا هيشتغل ازاي؟ الانجولار هيشتغل ازاي هنا؟ بيجي مثلا انت فتحت البرودكت ليست او فتحت السلاش برودكت، فهو هيجي هيلاقي برودكت مش هيلاقيها مربوطه باي كومبوننت، فيخش على التشيلدرن زي ما قلنا هيدور على باص فاضي علشان يعملوا كونكاتينيشن مع السلاش برودكت فتبقى برودكت هي برضه. فهيلاقي ايه؟ الباص الفاضي، وهيلاقي عندي البرودكت ليست. هيجي يعرضها هيدور على البيرنت المباشر عندي هنا اللي هو مين؟ البرودكت، بس البرودكت مش مربوط بكومبوننت، فهيدور على البيرنت بتاع البرودكت اللي فوقيه على طول، فهيلاقي مين؟ الاب كومبوننت. اوكي. فهيروح يدور على الراوتر اوتلت في الاب كومبوننت عشان يعرض فيها البرودكت ليست. هو ده اللي ايه بيعمله. ونفس الفكره هيجي هنا يدور على البرودكت ديتيلز، او يعني مثلا لما تيجي تفتح اي برودكت فيهم، ماشي، مثلا ولنفرض سلاش واحد ولا حاجة، هيجي هنا يدور برضو هيلاقي هو ده الباص المناسب، هيخش على البرودكت على البيرنت المباشر هيلاقي برودكت، هيلاقي مفيش كومبوننت فيطلع على الاب كومبوننت. بس السؤال بقى هنا، بس هنا أسأل سؤال، هل التشيلدرن دول هم تشيلدرن للاب كومبوننت دلوقتي ولا للبرودكت؟ الحقيقة للاتنين. ازاي بقى؟ بص يا سيدي، في عندك نوعين من التريز، عندك الراوتر تري وعندك الدوم تري. الاثنين يعني مختلفين شويه، او مش مختلفين، هما الاثنين شغالين مع بعض، بس تقدر تقول على الراوتر تري اعتبرها زي لوجيكال تري. تمام. والدوم تري دي اللي هي بتبقى ناتجه عن ان احنا بنحط تاج جوه تاج او كومبوننت جوه ايه كومبوننت. طيب تعالى عشان بس نفهم ايه الدنيا شغاله ازاي. تعالى ايه نشوف الصوره دي. في الاول خالص احنا كنا عاملين كده، كان عندي البرودكت والبرودكت سلاش اي دي، اوكي. فكان عندي فعليا هما كده شغالين مع بعض، اب كومبوننت عنده تو تشايلد البرودكت ليست والايه والبرودكت ديتيلز. وده اللي بيحصل فعليا لما تيجي تفتح البرودكت ليست او البرودكت ديتيلز. تمام. الانجولار بيحط لك البرودكت ليست فعليا في الدوم جوه الاب كومبوننت، نفس الكلام في البرودكت ديتيلز. طيب لما جينا عملنا الطريقه اللي كان فيها البرودكت ليست بالطريقه دي، فكان اصبح الوضع ايه كده. فكان الانجولار لما بيجي عند البرودكت ديتيلز يعني او يجي يفتح البرودكت ديتيلز بيدور على راوتر اوتلت هنا، تمام، وما بيلاقيهاش فمش بيعرض حاجه. تمام. لما جينا بقى عملنا الجروبنج اللي هو بالطريقه دي، تمام، اصبح الوضع كده. دي لوجيكال تري مش دوم تري. دي ايه؟ لوجيكال تري مش دوم تري. بمعنى ان هو بيجي يشوف مثلا عايز يعرض ده فبيطلع على البيرنت بتاعه مباشرة، مش هيلاقيه كومبوننت، مش هيلاقي فيه كومبوننت أصلا، فيطلع على البيرنت بتاع ده المباشر اللي هو مين؟ الاب كومبوننت، فيعرض البرودكت ليست في الراوتر اوتلت بتاعته. طيب ممكن حد يجي يقول لي بس انا مش عاجبني برضو ان انا اعرض الاب كومبوننت او اعرض البرودكت ليست والبرودكت ديتيلز
جوه الاب كومبوننت. ما انا يمكن عايز اعمل الاب كومبوننت دي الهوم بيج ويبقى ليه ديزاين مختلف عن الموديل بتاع البرودكت. اوكي، ده شيء منطقي وشيء تمام. في الحاله دي انت ممكن تعمل حاجه تانية خالص. في الحاله دي انت ممكن تبقى تعمل برودكت لاي اوت كومبوننت، وتعمل فيه الديزاين العام بتاع الصفحه، وفي النص هتسيب الراوتر اوتلت عشان يعرض جواه الشيلدرن دول. مثال بسيط جدا للموضوع ده اللي هو فكره الداشبورد. في الداشبورد انت بتعمل كومبوننت. اوكي، الكومبوننت ده انت مثلا بتعمل مثلا وليكن هتسميه داشبورد لاي اوت مثلا عشان بس نختصر الوقت كده. كده داشبورد لاي اوت، بتعمل مثلا في التول بار. اوكي، التاج بتاع التول بار، وممكن تعمل التاج بتاع السايد ناف مثلا. اوكي، وتيجي هنا في الاخر او بعدهم على طول مباشره بتحط الديف وات ايفر اللي هتحط جواه الراوتر اوتلت هنا في النص. وتيجي انت مثلا تربط مثلا دي لو هي مثلا داشبورد هتعرضها او هتحط فيها، تربطها بالكومبوننت بتاع ايه الداشبورد لاي اوت. فبالتالي في الحاله دي هيصبح الداشبورد لاي اوت هو البيرنت الاساسي بتاع اي حاجه جواه داخل الداشبورد. تمام، دي مثال احنا ممكن ايه نعمله او هنشوفه بعدين ان شاء الله في الموضوع ده. يعني مثلا لو انت هتطبق الموضوع ده على البرودكت هنا اهو، فانت هتيجي تعمل لو عملت برودكت لاي اوت هيصبح الشجره بالطريقه دي، سواء الشجره بتاعت التري او سواء الشجره بتاعت الدوم تري او الراوتر تري، هما الاتنين هيبقوا ايه شبه بعض لو انت استخدمت برودكت لاي اوت. ماشي، او ربطت هنا برودكت بكومبوننت اسمه برودكت لاي اوت. تمام، دي كل الفكره. كده انت عرفت التشايلد راوتس ماشيه ازاي، عرفت ازاي الانجلر بيتعامل مع راوتر اوتلت او ازاي بيختار الراوتر اوتلت عشان يعرض فيها الكومبوننت. اوكي، وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا. لو عندك اي سؤال ابعت لنا، ما تترددش. وشكرا جزيلا للاستماع.